والله الحمد لله، معناها انا حاضر وكل شيء، صحيح ناقص ماتشوات وكل شيء، قاعد نستنى معناها في الفرصة تاعي، وقت اللي تجيني الفرصة ان شاء الله نرجع للمكان تاعي ان شاء الله. صحيح ما ماتش معناها ماهوش سهل، ماتش صعيب، وحبينا ناكدوا معناها هذا الماتش باللي ال faux pas اللي عملناها مع مدنين كانت غلطه وكل شيء، وماتش كبير وكل شيء، والحمد لله كنا رجال، كنا سواء اللي لعبوا اللي ما لعبوش كنا متحدين باش نجيبوا الماتش لصاحبنا عاطف، و surtout الطفل الصغير عمر هذاك اللي توفى، ان شاء الله نتمنى لعاطف شفاء والاخر ربي يرحمه. هذا الفوز ناكدوا به ان شاء الله قريب ان شاء الله، pourquoi pas نعاودوا نهزوا ال titre ان شاء الله. اش نقول لهم؟ نقول لهم تمنينا يكونوا معنا، نحن واقفين معنا، mais الله غالب هذه امور معناها ما ندخلوش فيها. ان شاء الله نوعدوهم ان شاء الله باش نعملوهم ونخرجوا بحاجة ب titre ان شاء الله العام هذا ان شاء الله.